بالنسبة لي معناتها الدربية أنا نعتبر ديما مقابلة عادية معناتها، لكن كنا متوقعين معناتها أن معناتها طيلة الأسبوع معناتها وفي عدة مباريات. أول حاجة نحضر اللاعبين نفسانيا معناتها على جميع المستويات، خاطر ممكن نتعرضوا للظلمات، ممكن نتعرضوا لأشياء معناتها لما تكون خارجة عن نطاقنا، فاللاعبين ضروريين يكونوا متمسكين بأعصابهم ويكونوا معناتها أهم شيء بالنسبة لي اللاعبين ما يخرجوش عن النطاق الرياضي، يكونوا معناتها مركزين أكثر ما يمكن، حتى نوصي فيهم حتى معناتها نتوقعوا كل شيء، حتى اللي يصير في المدارج ما يلزمناش لوجيكمون احنا بيان كونسونتري، ما يلزمناش نسمعوه معناتها في الملعب معناتها حضرنا كل شيء. كانوا لاعبين على مستوى كبير معناتها اليوم الدربي. فما نقطة يمكن ما ركزناش عليها، رحنا لعبنا نهار الخميس مع مباراة معناتها صعبة جدا معناتها مع الملعب التونسي، وبعد نهارين المفروض كانت المقابلة هذه تصير نهار الأربعاء ولا نهار ثلاثة كيما لعبوا غيران، لكن مع كل أسف تعرضنا في الأشياء اللي ما كنتش نتصورها باش يلعبونا يوم الخميس زوز مباريات شوك في نفس التوقيت معناتها في تسمى دو ديربي على بعضهم معناتها فهمتي. ورغم هذا الكل كانوا اللاعبين على احسن مستوى، ونشوفوا في اللياقه البدنيه نتاع اللاعبين النادي الافريقي معناتها كانوا معناتها لياقه كبيره ياسر. واكبر دليل على ذلك تقريبا 20 دقيقه معناتها سيطرنا سيطره كامله معناتها في المباراه، وكنا نجموا نسجلوا هدف. لو ما كانش فما معناتها اشياء خارج عن نطاقنا كنا نجم نفوزوا في المباراه. في بعض الحالات معناتها انا جيت فيها انسان ريسبونسابل ديما معناتها نتحمل المسؤوليه كامله وقت اللي نبدا في فريق مستحيل. فما الحاله الوحيده اللي تخليني يمكن نبعد على الفريق هي معناتها وقت نحس نفسي ما عادش قادر باش نعطي الاضافه. في الحاله هذه بالذات الفترات الاخيره كل يمكن في 13 مقابله تعرضنا لعده مظالم كبيره معناتها حسيت بالقهر، وحسيت معناتها باشياء معناتها غير عاديه اللي صايره معناتها على النادي الافريقي. فالفتره هذه في بعد المقابله طلبت معناتها ولا حبيت نقول معناتها للمجموعه كوني معناتها بالنسبه لي معناتها حبيت نستقيل ونبعد على لاني معناتها بالقهره ما عادش قادر باش نجم معناتها نوصل. لكن معناتها بطبيعة الحال فما أشياء معناتها المسؤولية نتاع الفريق بكل واحد خلتني نتراجع على الموضوع هذا. أما معناتها رغبتي كانت في الابتعاد من الأول بعد المقابلة بطبيعة الحال بعد لأن فما قارع أنا في الوقت هذيك معناتها قادر باش نعمل أي حاجة معناتها لأني أنا ظلم نكرهه ما نحبوش فهمتي. بعد المقابله قادر باش تعمل حاجه فاحسن معناتها باش نبرد دمي واحد قلت له نقول السلام عليكم معناتها خلوني نبعد فهمتوا فريق فهمتوا لا متعرض معناتها الاشياء معناتها غريبه وعجيبه معناتها في 12 ولا 13 مقابله ولقطات عنا فهمتوا لا بديت رغبتي في الانسحاب. هذا كان موجود لكن في مهدي ميلاد وجماعه فهمتوا الصباح رباح كما لا اكثر ولا اقل. اما احنا الناس اون سون دي زوم ريسبونسابل معناتها نتحملوا مسؤوليه حتى الان. حياتي كامله اكثر الحكام تعداوا عليا وفما الا تقراوا عندي وفما الا معناتها اصحابي ولا عمري نهار كلمت اي واحد باش يعطيني معناتها هكا ضره افونتاج نقول اعطي حق الناس. هذه طبيعتي وهذه اخلاقي ونربيهم لاعبيه وربينا اجيال معناتها باش يكونوا في المستوى هذا. لكن مع كل اسف المظالم اللي تعرضناها الفترات الاخيره وكنت نتشكى منها معناتها لسي مهدي ونتشكى منها لسي محسن لكن معناتها تشوف النادي الافريقي معناتها بالرزانه نتاعو وحسن التصرف ما جاوبناش. 13 مقابله ما تكلمناش لا حتى على حتى حاجه، لا الطاقم الفني ولا الطاقم الاداري ولا واحد يتكلم على المظالم. لكن وقت اللي نوصلوا لدرجه معناتها كيما المباراه الاخيره كونه معناتها فما ظلم معناتها قوي وظاهر وواضح للعيان وما ناخذوش حقنا، الواحد ينفجر يقول يا اخي ايش قاعد نعمل؟ احنا هنا معناتها باش نعاونوا الفريق باش نحطوه يلعب ديما المرات الاولى ويلعب من احسن الى احسن. ما احناش هنا باش نتفرجوا معناتها على اشياء الا ما تليقش بالرياضه التونسيه ولا بكره القدم التونسيه. والحاجه الثانيه اللي نشوف فيه معناتها انا عندي توا اكثر من 30 سنه ما نتفرجش على البرامج الرياضيه لا تلفزيونيه ولا اذاعيه وما نحبش نشوفها ما خاطر نتنرفز.
فهمت؟ حتى حد ما باش يعلمنا الكوره، وحتى حد ما ينجم يعطي رايه. وهذوم الكل نعرفوهم، الكرونيكور اللي قاعدين يتكلموا نعرفوهم كيفاش كانوا حكام، ونعرفوهم كيفاش وصلوا، ونعرفوهم مع شكون يخدموا، ونعرفوهم كل شيء. قالوا وقتاش توليوا شرفه، قولوا حتى يتوفوا كبار الحمى، ما نعرفوهم كل شيء واضح. في هذا معناتها فما اشياء عجيبه وغريبه ما قاعده صايره في الرياضه التونسيه. فحان الوقت نحطوا لها الحد، لان الفتره طالت. واكبر دليل معناتها نشوفوا احنا الحكام نتاعنا ما فماش لا في افريقيا لا في المونديال. وعليه؟ لان فما منظومه معناتها حسب رايي معناتها. حتى وتعاملنا وقت اللي كنت في النادي الافريقي انا حسيت بعدة مطالب. نتذكر ماتش الاخرين طلع لي الاربيتر، ما قلت له حتى شيء، ما كلمته حتى شيء في ماتش بنزرت الديمي فينال نتاعكم. وفي المثير معناتها فما اشياء معناتها نحس فما حاجه. علاش نقول لهم ايش عندكم انتم في النادي الافريقي اكثر من الفريق الاخرين قاعدين معناتها تتعرضوا للاشياء هذه مش معقوله معناتها. الحمد لله معناتها فما رد فعل ايجابي من الاداره معناتها المره هذه، وان شاء الله معناتها نشوفوا معناتها حكامنا والا المنظومه بتاعنا تمشي في نفس الطريق، في الطريق الايجابي، الطريق اللي يخلي كره القدم معناتها تنافس شريف مع الفرق الكل. بعد التربيه فما ديسكور. انا معناتها شكرت برشا الملاعبيه على خاطر معناتها ماهوش سهل باش تشد معناتها فريق الترجي معناتها في تركينا معناتها تقريبا 20 دقيقه ونخلقوا فرص، وجاتنا فرص مع كل اسف ما نجمناش نجسموا. لكن معناتها ممكن ياسر ما يعرفوش معناتها هي في بعض الحالات مخالفه واحده تقلب معطيات المقابله. خلي من ضربات الجزاء، تو انا ضربه الجزاء اللي بتاع السيلي قبلناها معناتها مالجري انا مانيش موافق لاني عاطي بظهره، ومالجري معناتها يمكن فما لمسه يد من اللاعب من الترجي، وهذا كل معناتها قلنا نقبلوا، ما عندناش اختيار الواحد معناتها نقبلوا. لكن مع كل اسف وقت اللي تجيك ضربه جزاء واضحه وحتى حد ما نجم يقول ماهيش واضحه وبكلهم غلطين وبكلهم فهمتوا لا معناتها ماهوش حتى حد ما باش يعلمنا كوره معناتها فهمتي. الحمد لله انا مسيرتي الرياضيه طوالت باش هما كانوا حكام شدوا لي في بعض المباريات وتوا نعرفوهم ونعرف فهمتي معناتها. شوف المنظومه الكل لازم تصلح معناتها اعلاميا وتصلح معناتها رياضيا والاداره معناتها الفنيه والاداره التحكيميه وكل معناتها ضروري لازم يقع اعاده النظر فيه. ديما احنا في التراف نترافاي بيان، او اكبر دليل معناتها دليل واضح معناتها كونه معناتها الاولاد نتاعنا رغم تشوفوا في ديما في اخر المقابلات معناتها يطلع الريتم نتاعنا. حتى بعد 90 دقيقة نكونوا معناتها مع سليمان واقفين في 97 معناتها بالكورة معناتها مش بأي طريقة معناتها. لأن حتى تشوف في بعض اللقطات في مباراة الآخر ضد الترجي عندنا 8 لاعبين في ال 25 متر الأخرانيين و 20 متر نتاع الترجي فهمتي. فهذا يدل شنو؟ يدل كونه معناتها في الفترات الفراغ فترات التراف نخدموا مليح ونحضروا معناتها يمكن معناتها المقابلات الكل اللي جايين بعدنا، رغم اللي عندنا مقابله واحده راهو عاد باجي وبعد توقع طريف اخرى. انا الحاجه الوحيده اللي نتقلق منها معناتها هو معناتها الجمهور معناتها كما يقولوا الشعب الافريقي. والله معناتها نقول لك بكل صراحه كي سواء ملاعبيه كي سواء معناتها اداره الناس كل حبينا اول هدف نتاعنا نفرحوه، والحمد لله ما نكون حسيت الجمهور راضي علينا حتى في المباراة الأخيرة ولو ما انتصرناش لكن كان راضي علينا فهمتي. والغريب ما تلقى مع هذه كلمة ما قلتهاش يقولوا أسباب وخرج فلان وخرج فلتان. كرة قدم هي فلان وفلتان، راه 11 لاعب ضد 11 لاعب، احنا ما عندناش لاعبين ناقصين، ما عندناش بليل وما عندناش فيليب اللي خذا انذار حرام. ماهوش انذار بتاتا، لان احنا كل ماتش نعملوا عند كورتيكي نعملوا تقييم معناتها حتى على الحكم ونشوفوا شنو ما شفناش. على كل معناتها نحس كل الفريق يتحسن وقاعد ماشي من احسن الى احسن، واحنا طبيعتنا معناتها وانا طبيعتي ما نخاف من حد معناتها اي فريق ما نخاف منه
ان شاء الله في الله معناتها المسيره طيبه، وان شاء الله معناتها نوصلوا نهايه الموسم فرحون كما كل عام.